اول مرة، بس شوفوا شكله، شوفوا شكله شلون يفتر شباب. wow. السلام عليكم، شلونكم شباب؟ شو اخباركم؟ وياكم مصطفى ورجعت لكم بالحلقة 19 من Dirt Craft. طبعا قبل لا نبدي بالفيديو شباب، شنو رايكم باللي ورايا؟ جبت هاي مال عازل صوت، عازل صدى، وبالنص حطيت رفوف. فهاي الرفوف راح يعني كل يوم نجيب شغله جديده، مثلا figure او مجسم دبدوب، على هيك شغلات. دروع مال يوتيوب هم نخليها لي ورا. ف like للفيديو شباب، خلينا نوصل 100,000 like بهاي الحلقه، لان الشغلات والله صايرة غريبة بهاي الحلقه. خليني اشوفكم اياها. طبعا هذا الشيء الاشياء وعدتكم راح نشتغل عليها. هذا الجهاز وهذا الجهاز وهذا الجهاز على مود نسوي فد شيء كلش راح نستفاد منه. المهم خلي اشوفكم اللي وراي. تن ترن ترن. ابو الصوف، ايش قاعد يصير بمنطقتك؟ ايش قاعد يصير؟ شباب، هذا شيء جديد، ما اعرف شنو هو ومو اني باني. هذا الشيء هم نفس الشيء، ايش قاعد يصير؟ طبعا للامانة ما دخلت له. from الكركي، sorry، شكله على الحرقة مال البيت. ادري بالحرقه شباب، لان انتم كتبتوا لي بالتعليقات. يعني تفاجأت بيتي متفجر شباب. شوفوا البيت شلون متفجر، هذا منتهي منتهي. شوف البيت شباب، والله هذا البيت تعبت عليه، تاليها اخر شيء هيك يصير بي. والله حرام، والله العظيم شباب، بدون مبالغه ضجت، كلش ضجت على هذا البيت، لان التصميم من تفكيري والبناء هم يعني بلكه بلكه بنيته، وهاي نهايته. تخيلوا هاي نهاية البيت شباب، والله حرام. هذا البيت الاخضر، منو يتذكره؟ البيت الاخضر. شوفوا مستحيل مستحيل، يعني فجروه وحرقوه. وانا الصراحة بداخلي يعني ضايج صراحه. شوفوا هنا الغزالة اللي قلت لكم اعطوني اسم عليها، حاطين عليها TNT. لو مو بس هاي، حتى ال dirt مشلعي. شوفوا ال dirt، dirt ماكو، مختفي مشلع. منطقتي يعني رسميا خربت، والله خربت شباب. هاي يعني ما كنت اريد هيك تصير. هو تقريبا الشباب قالوا لي قربنا على نهاية ال server. انا اصلا كنت ساحب، واصلا هاي الحلقة 19، هم وصلوا حلقات يعني متقدمه، فهواي اكو افكار براسي ما راح اسويها لان راح يلغون ال server. اعوضكم بالسلسلة الجديدة ان شاء الله. فما علينا شباب، اول شيء راح نسويه خلينا نشوف البيت. طبعا الحلو انه ما فجروا غراضي، الصناديق كلها موجوده، كلها. شوفوا نفتحها، نفتحها، كله موجود، كله موجود شباب. ال XP ما حدا اخذه، كله موجود. بس هنا لالات ايضا موجوده، حلو، بس شوية مخربين، يعني تخريبات تتصلح بس تحتاج وقت، وهو نهاية server. قلت يا رجال خلاص. المهم شباب، هنا عندنا الغزالة، لقيت لها اسم، اخذت من يمكم من تعليقات، بس مو هنا المشكلة. مشكلة اكتشفت انه ما عندي name tag، name tag ما عندي، فخلينا نسميها فوزية بيني وبينكم، يعني بدون name tag. انت شو اسمك؟ فوزية. زين، اسمها فوزية. هاي بعد صارت شباب. خلينا نكسر هاي، okay، نحط هنا فوزية. شنو هاي بالعربي؟ فوزية. okay، هاي الغزالة اسمها فوزية. والله حلوة حلوة، عشان TNT يريدون يفجروها. حتى الغزالة ما سلمت منكم. ما ادري، اما اكثر من واحد، مو مخرب واحد، هواي يعني مخربين. المهم هذني الشغلات راح نشوفها بعد ما نكمل المشروع مالتنا. نجيب crafting table اليدوية. شوفوا شباب، اول شيء نحتاج انابيب، يعني انابيب من هاي الفتحة وهاي الفتحة وهاي الفتحة الى ان نوصل الى شيء هنا نسوي silo. هي صوتهم مزعج، صوتهم مزعج. okay، 1 2 3 4، اعتقد هيك. والله ناسي شباب، ناسي. لحظة، احنا عندنا واحد، هذا شلون صنعناه؟ ثلاثة، واحد، اثنين، ثلاثة. okay، تمام شباب. اذا كان عندي headphone، سماعات، البسن حتى اخلص من صوت الدجاج. شو تقولون؟ واحد، اثنين، ثلاثة، واحد، اثنين، ثلاثة. okay، هسه تمام. نحتاج شيء اسمه iron sheet metal. okay، هذا ينصنع من iron، نضربه بشاكوش. شاكوش عندنا، crafting table، كل شيء موجود شباب، كل شيء موجود. نجيب الشاكوش. نحتاج ايش قد؟ خلينا نسوي نص stack. okay، نص stack يكفي، نص stack تمام. بعدها شلون نسوي هاي البلوكات من أربعة؟ احنا ايش قد نحتاج؟ والله نحتاج هواي، يمكن راح نسوي كله. okay، هاي هيك وهاي هيك وهاي هيك، هاي هيك. ايش قد طلع عندنا؟ 28 شباب. يمكن سويت هواي، والله يمكن هواي سويت. okay، نجي هنا 1، هاي هنا وحده جوا، اعتقد والله شباب وحده جوا، ناسي والله ناسي، صار هواي فترة. okay، هسه نصعد اثنين. تمام، هاي هنا 1 2 1 2. اعتقد كملنا. وين المطرقة؟ نجيبها هنا. يلا. هاي ما صارت شباب. ايش قد ارتفاع؟ والله ناسي صار فترة. 1 2 3 4 5 5 5 بلوكات، 5 بلوكات. 1 2 3 4. بعد وحدة، بعد وحدة يا وصوف، بعد وحدة. okay، معناها نكسر هاي. والله زين، سوينا عدد كافي. زين، نجيبها. اوه والله نحتاج بعد، نحتاج بعد. وين ال crafting table؟ oh my god. 1 2 3 4 5 6 7. تمام، نجيب هذا هنا. ايش قد طلع عندنا؟ بس 4. لا، هيك هيك بهاي الطريقة. تمام، 16 اعتقد راح يكفي هسه. 2. وين الشاكوش؟ جيب الشاكوش، جيب الشاكوش. yes yes شباب، نجحت الخطة. هسه نحتاج شيء اسمه pipe، انبوب، انبوب، pipe. okay، اللي هو هذا. اصلا شباب already يمكن احنا عندنا بالصندوق، يمكن احنا عندنا بالصندوق. ليش نسوي مرة ثانية metal sheet؟ metal sheet. okay، هذا لا، fluid pipe هذا. ها، هو fluid pipe. خلاص خلاص ابو الصوف، خلاص. let's go. شوفوا شباب، جيب هاي وحده هنا. تمام، ونقعد نمررهن 1 2 3. هاي راح تجي تدخل هنا. شوفوا شباب، تكنولوجيا تكنولوجيا. okay زين، هاي شو نحط بيه؟ هذا اعتقد نحط بيه لو تفاح. زين، التفاح عندنا هنا. okay، عندنا هنا تفاح، لو تفاح لو الخيوط او بالعكس. فاذا هاي هنا، زين، نجيب هذين الاثنين. المفروض تشتغل هسه الآلة، راح تنتج وقود. هذا الوقود راح نستخدمه بغير شيء. هذا مضبوط لو تفاح. طاقة تجي يعني. بس لحظة شباب، لازم نحط له lever. اعتقد lever حتى يشتغل. والله ما ادري، خلينا نحط الاثنين هن. اعتقد شنو؟ اعتقد يحتاج lever، اعتقد شباب. يلا خلينا نجيب ليفرات. ال lever سهل، مجرد stick. 1 2 2 3، خلينا نسوي 4. و cobblestone، cobblestone، cobblestone. 1 2 3 4. هسه بكل سهولة نجي نسوي هاي هيج، هاي هيج. تمام، 4 ليفرات. يلا let's go يا شباب، يا رب تشتغل، لان اذا ما اشتغلت مشكلة يعني كارثة. okay، ده تشتغل لو لا؟ ما ادري شباب، واقفة واقفة، ليش؟ ما اعرف ليش ما تشتغل. طاقة تجيها. طيب، هاي بس طافية، ليش؟ ليش؟ okay، شغلة هيك. okay، هسه off، سويناها on. ليش ما اشتغلت؟ طيب، خلينا نشوف، نجرب الثانية. نحط تفاح. اي، التفاح ده ينعصر. okay طيب، هذا متأكد هذا النوع لو يمكن seed؟ اكو كتاب شباب. ها شباب، عرفنا المشكلة. المشكلة ما نحتاج هاي الخيوط، نحتاج هذني. فاكو خيار ثاني عندنا: بطيخ، pumpkin، beetroot و seed. فيا رب عندنا seed. ال seed متوفر بكل مكان يا شباب. Seed، come on. ها، عندنا stack seed. ممتاز ممتاز شباب. يلا هسه راح يشتغل 100% ان شاء الله. هاي اصلا ال lever ما نحتاجه مو؟ okay، نجرب نحط ال seed. انعصر. okay، هسه هذا انعصر وهذا انعصر. هسه يجي هنا، هنا يندمج. بعد ما يندمج يجي هنا. شوفوا، عندنا صار هنا وقود. هذا الوقود راح نصنع به شغله اللي هي اسمها، خلينا نمسح هاي. شباب ركزوا وياي شوي، ركزوا وياي. راح نصنع drill. وين ال drill؟ Drill شباب، كله drill بعد. Drill drill drill، هذا ال drill. هذين الشغلات كلهن مجهزهن، مجرد ما نصفطهن بال crafting table. هاي دوس الزائد، كلهن مجهزهن. بعد نحتاج هذا البرينة اللي تحفر هذا. شوفوا شلون شباب، هنا نحتاج steel. شباب بس ركزوا وياي، ادري بيكم دختوا. Steel عندنا هنا 57 steel. نشوف شلون تنصنع هاي. كم بلوكة يحتاج لنا؟ بلوكتين. جيب هاي، easy easy. هاي اول بلوكة، هاي ثاني بلوكة. okay، صار عندنا بلوكتين. هسه نسويهن بكل سهولة. صارت. نجي بهاي الآلة مال engineer، مال المهندسين، ندمجهن. نجيب نحط هاي هنا وهاي هنا. ترى شباب طلعت عندنا هاي الآلة. شوفوا، فد شي خرافي هذا ال drill. هسه اشوفكم شنو فائدته. بس اذا تشوفون هذا هنا جوا يحتاج وقود. لازم نحط له fuel، فال fuel نجيبه منه. عرفتوا شنو السالفة؟ عرفتوا شنو الموضوع يا شباب؟ فاعتقد اذا نجيبه ونسوي له هيك، شلون ينأخذ الفيول؟ لحظة شباب، دا يصير خطأ. شوفوا، هو المطلوب هذا البايو ديزل، هنا دا يجي ethanol، okay؟ فاذا نجي هنا بال bucket نحط، هنا صار قام يطلع عندنا بايو ديزل، فنحطه هنا. اعتقد لقيت حل لهاي المشكلة، اعتقد لقيتها شباب. بس خليني نترس هذا ال bucket او هذا الخزان. تمام، هسه نجرب فول. واخيرا شباب، صار خلل هنا. المهم هسه اكيد متحمسين شلون يشتغل هذا. والمرة بس شوفوا شكله، شوفوا شكله شلون يفتر شباب، wow drill. okay، خليني اشوفكم اياه شلون راح يشتغل. مثلا ايش عندنا منطقة نعدلها؟ خلينا ننزل هنا 3، بس هنا يجي مي، يجي مي شباب. لحظة، okay، سوي هيك، يلا 1 2 3، شغل شغل. شو رايكم شباب؟ شو رايكم؟ شوف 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 شوف، السرعة خيالية. شنو الموارد ما ياخذهن؟ ها ياخذهن، كل شيء ياخذ. بس هنا الكوارتز ليش عافه؟ لا، ياخذ كل شيء، ياخذ كل شيء يا شباب. فهاي شباب، اذا اكو بعد حلقة جاية، ما اعتقد، ما ادري الشباب ينهون ال server يبقوا، اذا اكو حلقة جاية نسوي رحلة كهفية، بس مو بالعالم العادي، بغير عالم نسوي رحلة. بس يا شباب، اجا وقت هذا الشيء الغريب، بس لا مقلب جوا. عشان كركي شو مسوي له حمام؟ شو مسوي له هنا؟ والله يا كركي المشكلة يعني احتمال اخر حلقة، فما ادري. هاي from كركي. okay، نعم، مسوينا ما ادري شنو، مسوي لي مسبح، ما ادري قشمرني بيه او حسباله ارضه. المسبح حتى المي مو عدله. شوف المي، خلينا نطب هنا، خلينا نشوف. يلا، ماكو مقلب، جلد. شكرا كركي، جلد. صندوق بي glowstone و quartz، okay شكرا. شنو هاي شباب؟ يعني يفجروني بيتي ويسووا لي هاي الاشياء التافهه ويعطوني اياها، والله حرام. المهم شباب، اذا يستمر ال server ما ادري شباب، والله ما ضايج من المقالب، ضايج من المقالب، يعني ما ادري ايش قاعد يصير، ما اعرف شنو اسوي. انا اريد ابني والتصاميم واتونس. فعلى كل حال شباب، احتمال تكون هاي الحلقة الأخيرة. وصلنا لنهاية الفيديو، أتمنى أعجبكم. إذا أعجبكم لا تنسون like وتشتركون بالقناة إذا ما مشتركين، وبس، مع السلامة.